عند بني دارك غادي تلقاو اكسسوارات ضروري خاص يكونوا عندك في السيارة ديالك. الكوسات ضروري يكونوا عندك في السيارة ديالك. دابا وقت البرد وبعض المرات السيارة ديالك ما كتبغيش دير marche. ال peau de chamois باش تخلي سيارتك دائما نظيفة من برا. الماء ديال ال batterie او الرادياتور. الطفايه ديال العافية عنصر اساسي في السيارة ديالك، ضروري ما تكون عندك. هاد ال pack باش تفتح اي volant سواء كان صغير ولا كبير. المفتاح الرباعي باش كنحلو الروايد. les gants ممتازين للقياده وسخانين في هاد البرد. هاد الاكسسوار المتعدد الاستعمالات تقدر تحتاجو في اي وقت. وما نساوش الجيلي اللي حتى هو عنصر اساسي وخاص يكون عندك في السيارة ديالك. واكسسوارات اخرى. زورونا او تواصلوا معنا ومرحبا بكم عند بني دارك.